قلنا هاد الوصفه ديال الكحه كتصلح للوليدات الصغار حتى هما. جاوني انتقادات كثيره، لا وقلت لكم بانه راه جربتها لوليداتي ما تيقتناش. واحد السيده الفوق قلت لك الله يرحم لك الوالدين، جربتها البارح لولدي في البلاصه ما زادش يسع المره الليل كله. حنايا ماشي كنبغيو ناديو ولاد الناس، بالعكس راه ولاد الناس راه هما ولادنا. الا كنت كنطلع في الفيديوهات كنطلع باش نعاون فقط، كنعطي الحاجه اللي مجربه وباش نفيد خوتي، ماشي باش نادي حتى واحد. اللي بغى يستعملها يستعملها، اللي ما بغاش يستعملها ماشي قران منزل باش تطبقوها. المهم الانسان اللي بغى يبرى يجرب هذه الوصفه هذه. الوصفه راه كاينه في الفيديو السابق، والله يطيب الصح. تحياتي.